السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتكلم يا جماعة على عدم التنظيف، ازاي نقدر ننظف. بنشيل الجزء دوت. طبعا الغسالة ما بتنضفش كويس، تعمل صدى. كل ده هيتحل. كده بنفك المسمار يا جماعة اللي رابط المروحة، بنفك عادي او صليبة علشان ننهي مشكلة عدم التنظيف تماما. بص، طبعا لو مش موجودة الحتة دي ممكن نشيلها من الجنبين، الشال معانا. وبعدين ننظف الجزء ده كويس جدا. دي يعني معقولة كويسة ما فيهاش اي مشكلة، لكن الجزء ده خصوصا هنا بيلم وبر كتير، تمام، وكمان بيبقى فيه مكان صدى واتربة. كل ده بيطلع في الغسيل معانا، كل ده بيطلع في الغسيل معانا. دي طريقة فك الريشة. طبعا الفلاتر مش محتاجة نقول عليها، معروفة، ودي سهل خروجها. تتنضف كويس من الأتربة والوبر، علشان الوبر ده بيسد وبيعمل مشكلة في الصرف. وكمان من هنا من الفلتر من جوه. تمام. بعد تنظيفها تركيبها سهل جدا. زي ما فكينا خليها تركب مرتاح، وبالمفك برضو قفلنا المسمار. دي حاجة مهمة جدا. طبعا احنا بنشوف كمية حاجات في تحت المروحة يعني رهيبة، يعني حتى لو العمر عمرها صغير تركب هنا. فدي هتساعدك كتير على التنظيف وهتبقى ممتازة. وشكرا.